السلام عليكم اخوان صافا لاباس عليكم كلشي مزيان. اول حاجه كنعتذر على الغياب ديال الحصه اللي فاتت. الوغ باش نحاول نعوض واحد شويه. الوغ غادي نحاول نخدم هاد ليكزارسيس قدامكم ونتمنى ان شاء الله يعوم عليكم بالافاده. الوغ كيف ما كتشوفوا ليكزارسيس اللي قدامي ديال لا سوسيتي عماد الكتريك spécialisé dans la production d'appareils électriques. Alors, il vous fournit son bilan comptable. Donc, on a un bilan comptable, il y a les données comptables, le début de l'exercice. Plutôt la fin de l'exercice, avec les informations complémentaires, et vous demande d'effectuer une analyse financière. Alors, comment euh, comment on va faire l'analyse financière. أول حاجة كيف ما كتشوفوا le bilan comptable. Voilà, عندنا des actifs immobilisés اللي كيتكون من plusieurs immobilisations. عندنا des actifs circulants في plusieurs éléments. Alors bien sûr qu'عندنا trésorerie actif où se trouve la disponibilité de l'entreprise. Alors في l'analyse financière كيف ما كتلاحظوا هنا كاين brut amortissement le net. في l'analyse financière on utilise le net. D'accord? On utilise H, le net. Après la déduction des amortissements et les provisions, donc on a les valeurs. Très bien. Le passif, voilà, financement permanent, capitaux, liquide commun, capitaux propres, les dettes de financement, passif circulant hors trésorerie, passif. Alors, le bilan comptable, il y a un équilibre. Il y a un équilibre de 994 000, mais le banquier, soi-disant que le banquier هو اللي كيدير هاد l'analyse, a des renseignements complémentaires اللي كيقول لك بأن le fonds commercial est estimé à 500 000 dirhams. Donc la valeur اللي عطيناهم حنايا في le fonds commercial ماشي valeur exacte. La valeur اللي هي réelle هي 500. Le terrain, la même chose, 300 000 dirhams au lieu de quoi? Au lieu de 120 000 dirhams. Le matériel اللي هو بيان سور عندنا حنايا ماتيريال واحد اللي هو ماتيريال اوتياج 170 000. قال لك بلي لا فالور ديالو هي 150 000 et ainsi de suite. Donc هاد لي زانفورماسيون غادي نمشيو نريكتيفيهم في ان طابلو appelé tableau de redressement et de reclassement. هاد لو طابلو هذا كينقسم بدورو لسبعة ديال لي ماس. 4 ماس اون اكتيف اللي هما اكتيف موبيليزي كيف ما سبق لينا شفنا في الكور. لي ستوك او اللي كيتسموا فالور ديكسبلوطاسيون، لي كريونس او لا كنسميهم لي فالور رياليزابل، لا تريزوري اكتيف اللي كيتسمى دي فالور ديسپونيبل. هادو 4 ماس اون اكتيف. داكور. الوغ في لو باسيف عندنا 3 ماس. لا ماس الاولانيه سي pour les capitaux propres. La masse الثانية c'est pour les dettes à long et moyen terme. La masse الثالثة c'est pour les dettes à court terme. فاهمين؟ دونك أول حاجة كيخصني نبدا بها ملي نبغي نبدا l'analyse financière ديالي سي كو خصني نحط لي فالور كونطابل اللي أنا من بعد غادي خصني نريكتيفيهم هنايا. متفقين؟ لي فالور كونطابل ملي كيجوني بيان سور كيجوني من لو بيلون كونطابل اللي هو كيف ما سبق لنا شفنا هنايا. هذا هو لو بيلون كونطابل. مي اغلبيه لي زيكزارسيس اللي غادي تكونوا كتشوفوا غادي يكونوا لي فالور كونطابل اللي هما هاد لي فالور غيكونوا محطوطين. مي سوبوزون في الامتحانات في كونترول كونتين ديالكم كيعطيكم ان بيلون كيقول لك انت اولا انت جمعوا لينا او جيبوا لينا لي فالور كونطابل. ملي تبغي تجيب لي فالور كونطابل شوف لي هاد لونطيت هذا هنايا شنو مكتوب لك اكتيف اموبيليزي. يعني خصك تمشي تجمع لا فالور ديال لي زيليمون اللي عندك في لاكتيف اموبيليزي، يعني لي زيموبيليزاسيون كاملين غنجمعهم نحطهم هنا. باغ اكزومبل لاكتيف اموبيليزي ديالي هو هذا، غناخذ كاع هاد لي زيموبيليزاسيون كلهم شتيهم حتى لهنا. دونك غنجمع هاد لي فالور كاملين غنجمعهم ياك وغادي نحطهم في لاكتيف اموبيليزي. داكور. الوغ مثلا هنا عندنا 8000 زائد 200 زائد 120 هي 400 زائد 110 هي 510 زائد 170 هي 600
دونك 680 ألف درهم. دونك هنا غادي ناخد 680 ألف درهم. متفقين؟ الإنجاز لا سوم ديال لاكتيف إيموبيليزي اللي عندي ياك بلس 12000 جاوب لي هنايا 12000 غنعاود. الوغ 8000 و 12 20 70 140 240 340 350 370 470 670 دونك 670 ألف. المهم كالكول ما لقيتهاش في الدار سمحوا لي ما عليناش. الوغ لي ستوك لي فالور اللي مطلوبين مني لا فالور ديال لي ستوك. الوغ جو برون غير لي ستوك. دونك شحال من ستوك عندي ستوك دو ماتيير بروميير و ستوك دو برودوي فيني. غناخد المجموع ديالهم اللي هو 85 زائد 75000 زائد 80000. داكوغ دونك المجموع ديال هادو هو 155000. الوغ كيف كتشوفوا معايا ها هي 155000. الوغ لي كريونس لي فالور ديال لي كريونس هو لو ريست دو لاكتيف سيركيلون. الوغ الا حيدتي هاد لي فالور هادو le reste considéré comme une créance de l'actif circulant. من ضمنهم les titres et valeurs de placement. donc غناخد 90000 زائد 28000 زائد 24000. متفقين؟ 118 122 142000. الوغ توتال هو 142000 درهم. فوالا. الوغ بالنسبه للكريونس ها نتوما هو اولا التريزوري اكتيف هو هذا اللي كيتواجد فيه الديسپونيبيليتي دو لونتربريز اللي كتكون من دو فالور ها هما كيف كتشوفوا 27000. فوالا 27000. فاهمين؟ هذا بوغ الكوتي اكتيف. الوغ نمشيو لكوتي باسيف. باسيف تا هو بدوره كينقسم 3 ماس اللي كيجمع لي ما بين كابيتو بروبر اللي كتكون من كابيتال سوسيال réserve légale, autre réserve et le résultat net. هاد لي زيليمون كلهم كيتعتبروا comme des capitaux propres de l'entreprise. متفقين؟ غادي ناخد لا سوم باش نحاول نقتصر عليكم شويه. ناخد لا سوم ديال لي كابيتو بروبر من لو بيلون كونطابل. لي ديت ا لون اي موين تيرم هما لي ديت دو فينانسمون اولا لو ريست ديال لو فينانسمون بيرمانونت اللي هو هذا. غناخدو بيان سور تا هو غادي نحطو لا سوم ديالو هنا لا سوم ديال لي ديت ا لون تيرم. الوغ بالنسبه لي ديت ا كور تيرم كيشمل ليا ما بين لو باسيف سيركولون اي لا تريزوري باسيف. هادشي دابري لو كادر ريفيرونسيال 2014 اللي خارج من عند الوزاره كيقول لك بان le professeur doit considérer que les dettes à court terme sont le passif circulant y compris la trésorerie passif. دونك هنا غادي ناخذ المجموع ديال هادو و كانت عندي شي اليمون هنا بالنسبه لا تريزوري باسيف كنت غتلقاني غنجمعو معاهم. متفقين؟ دونك هنا هذا كالكول فاسيل اللي هو 163500. واضح؟ دونك انا لقيت لي فالور كونطابل. جو دوا فيريفي بيان سور كو ليكيليبر كاين ما بين هاد لي 4 ماس و هاد لي 3 ماس سيتادير كو خصو يكون عندك ليكيليبر اونتر اكتيف اي باسيف. ملي كنسالي من لي فالور كونطابل اول غوتريتمون كيدار هو هذا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. قبل ما نقراو هادشي متفقين؟ اول اليمون كيخصو يدار هو هذا. Je dois soustraire les frais اللي كيتعتبروا comme des actifs fictifs les frais préliminaires. هادو دائما علاش؟ حيت ما عندهم حتى شي فالور في المارشي. متفقين؟ ما عندهم حتى شي فالور في المارشي. دونك لو بونكي ما كيعتبرهمش انهم كاينين دائما كيروتيريهم بلا فالور. لا فالور دائما كنقول لا فالور نت ديالهم لا فالور نت ديالهم اللي هي موان 8000 هنا وموان 8000 غتكون عندي هنا. علاش؟ حيت ديمينيسيون في لو باتريمون دو لونتربريز ديمينيسيون او نيفو دو لاكتيف موبيليزي وما اوتوماتيكمون سا عنده واحد لامباكت في كابيتو بروبر. فاهمين؟ الوغ جوسكا هاد لا بارتي جو بونس كو كلير. الوغ دوزيام بارتي غتكون في الدوزيام فيديو. سي بون. الوغ فوالا ليكزارسيس كامل واضح. الوغ انا غنصوب لكم فيديو تاني